Hi اصدقاؤنا، مساء النور عليكم. كي دايرين؟ حنان انا شاده غير بزاف، باغا تنعسي. فيا النعاس. لا عندك هي هادي حمقى مع راسها. انا غدا صباح خدام. مسكينه، غدا غادي تصبح. حتى انا غادي نفيق بكري باش ندير منك المدرسه. صبحة مسكينه خدامه. حتى انتي صباحه خدامه مع العواول. هو الخدمة ديال ماما mucho estrés عندك. علاش هاد الكريمة نديرو؟ هذا. ديرها جايبها من لوطيل ديال فيينا. فيينا، عاود نرجع لكم فيينا. هذه الذكريات هذه. هذه هي شويه. شنو لما عليها. ديري في يدي، باقا غادي نوض نحك سناني. Si زوينة زوينه. بعدا قولي لاصدقائنا توحشناكم. سمحوا لي، لا تخلينا بعدا الكلمة بعدا. توحشناكم بزاف بزاف. توحشناكم بزاف وسمحوا لينا، حنا مقصرين من جهتكم، الصراحة مقصرين يا البنات يا الدراري كلشي، وانا اللي ما داوش علينا راه حنا الصراحة. لان جونا الخطار. انا شريت واحد الدري عنده 16 عام. Si انا تيعجبني شي. السوق السوداء. السوق السوداء. شريت عنده 16 عام، غادي نربيها مقديني. شو ادي الطاقة جي. جي ناس قدي المدرسه. صافي، غدا نمشي ندخلها مع ال niñas، ندخل نمشي، خصني نمشي لديك البلاصة ن réserver ليها بعدا باش يقبلوه، واش يقبلوه في المدرسة تتقري هذا. باش نكبروا نوصلوا 22 عام ونطلقوا ندوزو عاوتاني نجي. باش لا يقول لك بغيت نتزوج، تقول لي وانا شكون؟ يقول لك انت ماما. تعقلي على واحد المسلسل الخليجي. كويس، حيت هادشي اللي ولا عندنا حنايا في القنوات ديالنا، ولا عندنا غير الزواج وطلاق، الزواج ما عندناش. انا كلشي نتزوج 300 واحد نطلقها، ما تقولش الولاد. سمعي، دابا المشكلة عندنا ما بقيناش كنفكروا في شي حاجة اخرى. تزوج، طلق، خون. مثلا تسافر، تعيش حياتك، ديك بحال كيما مشيت انا وجيان اختي ديتها. انا نتزوج ونطلق كل نهار، اما انا ما نديرش غير فيديوهات ديال نحمل ونولد. لا. هذوك ضرب عليهم، ما داخلينش عندي في القناه، non. Si جيان اختي، راه شربتيني اتاي اليوم غادي نبات فايقه. Si راك تنقطع بالله وانا نقول بلاش. لا لا اختي، غير خاصني ندير تيو من هنا l'habitation ديالي للطواليت. انا اختي نباتو حنايا في الطواليت مع Si والله واحد الدلاحه كنت شريتها من السوق. هو واعرة، ما فكرتيش قبيلة في الغدا؟ لا، قبيلة عيينا. ولكن خليني نقول لهم على راجل، غادي نتزوج، شريت راجل 16 عام من لابيطات من الشينوا. هاد الشينوا. شريتها من عند الشينوا الدراري، والله العظيم لابس الزينات وداك. دابا نوريه لك. هاد الشينوا خطر، ولا تيبيعوا لنا كلشي في China Express. ايوا صاحبتي، باش يطلع لينا ال buzz، يطلع لينا ال buzz، خصنا نتزوجوا بدراري عندهم 16 عام، لان الراجل العادي ما بقاش تي Non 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 non، والله تنجيبو غدا، نجيبو ميكتو، ما كاينش. انا الشنطة غدا نقول صديقه يدبر لي عليه. الدراري راه ولاو تيبيعوا البنات وداك الشيء غير ب 50 اورو في الانترنت. صح. شي وحدين عندنا في الانترنت تما شراو الرجاله، والله القسم انا. علاش تكون مولي كاين تشابلي، ما عندي ما ندير بيه. ولا تتعرفي داكشي الفالصو، تصدق شي حاجة original وتجيني فالصو. المشكلة ولا عندنا في المغرب ولا عندنا غير ديك في القنوات، كتحل كتلقى تزوجات، دات راجلها راجل، اختها طلقات من هذا، واحد شراتو عنده 16 عام، واحد شراتو. ما بقاش شي حاجة الناس تيهضروا فيها مثلا على فيينا. على فيينا. على فيينا. مثلا دوي مثلا على اللباس، على الريجيم، شنو خصك تاكل، شنو خصك تمشي دير sport، كيفاش تصاحب. لا لا، شوفي، هذاك الشيء خليهم لينا حنا، غادي نبقاو نهضروا فيه. انا غادي نشرب الكينه وناخذ هذاك الوقت ونبقى نشرح لك. لا، انا قلت لك بغيت نتزوج دري عنده 16 عام، نشريه. انا جبت ميكتو. نشوفو كيفاش داير، ولكن اختاري لي كنتي هضر العربية. من China Express غنشري. علي بابا. علي بابا. علي اكسبريس. علي اكسبريس. ها ورا الناس اللي تدير المساج. اليوم سيدا وبيدا وغدا حنا. اللي غتزوج. لا انا لا ماشي انتيا عليك غادا تلصق على الكريمة. عارفه ان هذاك المثل المغربي تيقول لك الكريمة اللي لقيتها عندي في البيت، اللي دخلت عندي البيت تتلصقها في حالتها. شوف كاع الحما ولا رطب كثر من شوفوا شوفوا الطبيعه، شوفوا. ولا رطب كثر من انا نضل تفترها. نشوف. ها شوفوا شوفوا. واو، شي واعر. نوريكم انا، نوريكم. اوي ميغا، ولكن انا خدمت واحد ال musculación البارح. حبوب. يا حومة الحرام. شوف هاك الكريمة فيك الحبوب يا بزاف ما علمناش من هذاك غا انا دابا المشكلة ما كنتش عليكم. الحبوب. انا بغيت نمشي نشري راجل. شوف وخصها تفرقوا. باغا باش تعرفوني زعما والله ما نديها. اللي عنده 16 شنو عام. عرفت عندي مغياره. مغيار ها ويلا قالوا مغياره غادي نعطي لك. ناقص كاع. خلينا شكون اللي غادي يتزوج اليوم؟ قال لك ولا الا بحال واحد وبعدا الحاجة دخلنا وعطاو. ما قلتيش بعدا واحد الحاجه، منين غتجيبيه؟ من الاراضي المحلية ولا؟ لا اختي، انا صبلوني ما بغيتوش. ولا ايه؟ عندي ايه. ملايين ولا expérience. international ولا المحلي؟ لا، مش المحلي. انا اختي ما بغيتش المحلي. international شنو؟ خصني يكون تيقرا قدي المدرسه. ايوا. نتسنى قدام المدرسه. صافي، تلصقوا في جهة تبقى ديو وتجيبو. او نخلص عليه ديري المدرسه. autorisation. ولا نخلص عليه المدرسة ونخلص عليه la salle، فهمتوني؟ باش نخلص عليه الخوف. ولا بديتي la salle يديوك احمدي، مشيتي الناس عندنا تما تيطيح. لا، هو لا، هو لا، هو غيقول لي يبغيني وحماق عليا انايا، هو داك الشيء، فهمتي؟ مع الحب. دابا يقول لك الحب كيتشتت، يقول لي ياكل عليا الشراوط، نبقى نبان ليه في كسكسو، نبقى نبان ليه في رفيسه، نبقى نبان ليه كلشي، نشبعو، ما نخلي ليه حتى شي حاجة تضرو في خاطرو. اجيبوا لي اختي شي دري يكون عنده 16 عام. كاينين الناس اللي انا اختاروا. نخطب. ها؟ انا نخطب. انا ما نخطبوش، نشريه. direct. direct. انا ما تعجبنيش خطوبه وداك الشيء ديال الخاتم وداك الشيء. انا عندي معاه بيه وفيه الشنطه، النهار الاول يموت المش. عاد السرعة هذا. النهار الاول يموت المش، النهار الاول بيه فيه، نضربو الكحل في الحمر ونزرعو في الكحل. ما نجيبوش النقافه، ما نجيبوهاش. لا اختي، انا بغيت يعينوني. اختي، انايا مشيت اختي لفيينا، عطاوها ليا دقه هي هذه. عطاوها لينا، مازال ما وصلنا. هانتوما، وعمرك ما شفتو شي تليفون جديد؟ تهبط. تهرست لي الكاميرا بوحديتها. هانتوما، تليفون جديد تهرست لي. خصنا نديرو واحد الفيديو على هادشي ديال التهراس والسرقة وداك الشيء. هذا تهرست لي الكاميرا. لا، قال لك خصك تجلسي ديري هكا، جي خصك تجلسي ديري هكا. انا بغيتي شي راجل عنده 16 عام، خصك تزوجي ديري. المهم تهرست له، مرضت بالكوفيد، ناض فيني الحساسية كاملة ديال الجلد، تنبل ليا كاع اللحم ديالي، تنبل ليا بشحال وانا كنداوي لحمي. شنو وقع اخر؟ بلا السرقة اللي الدولة هذه خاتم ديال ال diamant ديالها تما. المهم شنو هو؟ ما نعرف بزاف. المهم وقعوا عليا كاملين، تجمعوا عليا، وقع عليا واحد المشكل كبير انا ما يمكنش غادي نعاودو لان حاجة ما بغاتش نقولها وصافي. المهم. ما هي ماشي شي حاجه. المهم خسرت فيه بزاف ديال الفلوس، خسرت يعني بزاف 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 ديال الحوايج وقعوا لي في ظرف شهرين. ما وصلش شهر، انا شهر. شهر يعني. مسكينه والله، زعما صراحة هادشي علاش ودابا غادي نمشي لهم الدري لا تقطعي. لا، ما نقولهاش لكم حتى نضرب لك حال في الابيض. تضرب لك. ونديو ونشدوها وكديك الشدة ديال بصح، ونقول له نقيدو في المدرسة مع اسيله. نبقى معاك انا، نبقى نسكنني معاك ولا تصيفطيني بحالي؟ ولكن شوفي ها كيفاش تدخلي دايرة، منين تدخلي تشوفي هوك هوك ها هوك هوك، ديري والزيف يا اختي من الفوق، وبغيت تلبسي بحالي بحال هكا بيجامات هكا، ديك البيجامات سكسي الحقيقة ديالي بحال هكا. لا. ما نلبسش هاد الكسوة، صافي نعطيها. لا، وي، بغات تلبس لي الكسوه، بغات تلبس لي الكسوة مع ماشي. راسي. شوف نسيبتو راكم مزيونه. لا اختي، لا تخطى يا اختي، تستري. قال لك ان حرام في الدين، حرام في الدين. انت يا اختي ما خصوش يشوفك بحال هكا. لا لا لا، ما متفقينش انا وياك. ما متعرفش. المهم انا نطلقوا انا ودي انت. ما تعجبنيش الشياطه. باش نقلعوا ال buzz. si. صافي. غا ويلي ويلي، ويقول لهم اختي دات ليا راجل وتشوفوا يدخلوا عندي الملايين. خصنا نديرو. هو مازال في الحياة كاع قبل ما نطلقوا. علاش ما نديرش انا وياك واحد الفيديو ونقول لهم اختي دات ليا راجلي وامي طمعت فيه حتى هي؟ تما. ناري الا قلت امي واخا امي مسكينه، شنقول لك، واخا يبقى تم يجيبوا ليها بون جوفي. صافي حنا اختي غطلع لك، سيري تنعسي، سيري تنعسي، انت اللي تحلمي. هذا الشيء تيوقع ملي بنادم تيكون عيان وخصو يفيق بكري. عينيا باينة لكم طايحة شحال هذا. تبدا غير هدرس، عاوديني عاوديني هذه، والبارح ملي مشيت مع الصباح تقل على الساروت في الصاك ديالي. نقلب السيرش ديالي. وغتفكرت البارح انا تنتقدم. دابا جيان اختي خصني نصور لكم شي فيديو، انا كنحماق. والله الا كنا صورت كنت تنضحك انا غير بالطريقة اللي عاودت ليا. ماشي صورت، هي صورتني تنتريني بالحرام بدوك الحوايج هكاك اصاحبتي. دابا انا ناعسه عاودي لي انتيا. ها كي دارت جيان دابا هي ناعسه. انا من بكري تنعس هكا بحال الموت، بحال العسكري، كل عسكري. وانت اللي روح عليا الصابونه على وجهي على انا كل شيء. نقول لها جيان اختي واش شعري طالع. فاطمة الجريه دير ليا او بحال الموميا، قالت لي اوا اوا. انا قلت اختي فقدت الذاكرة، تقطع عليها شي عرق في المخيخ الاعلى، صافي مشات. واش كنت البارح كنت نتغدى وكنت نضحك بوحدي شاده القناة تنضحك، قالت لي كون كان عندك شي علاش كنت دخل عليك. قلت لها كون كان عندك شي راجل طلقت انا، نقول هذه عمر ما نرجع معاها صافي. دابا انا تنعجب شعري مطلوق وتشعكال طلع السما وانا دايرة مع واحد الشعر طيطب بحال داكشي بحال الحرير. افريكان هو شعر افريقي. ناضت مسكينه، ناضت هكا وهي، وانا نقول لها اجي انا اختي، اجي انا اختي، صافي ما بقيتش خصني انا كاع داك الساروت، كاع ما بقاش خصني الساروت، صافي صافي ما بقاش خصني الساروت انا كاع. شحال ضحكنا. ويلي مت بالضحك. كنا قرابيتيني. لا الا قرابيتك غادي يهربوا لك كاع المتابعين، ما يبقاش داكشي اللي كتونسي به من الاكتئاب غيكملوا لك داكشي اللي بقى خاصك. المهم الدراري سيري بحالك اجي خليني نمشي نعس. انا نعس، انا خصني مع 6 الصباح. وانا ويلي ويلي ويلي. شحال الساعة؟ ويلي ويلي ويلي. وليت علينا وعليكم كثر. يلا ما تصبحوا على خير، حنا ضحكنا معكم واحد شوية. بغيت هما جا ما الناس مبتلين. لا oui الناس اليوم راه مشيت لاصال اللي غادي تفكس. من الصباح انا تنفكر، ولاني جاب لي الله مع بحال الماضي تيحلو غير الصباح، ولكن عاد تفكرت انايا قلت ما كنتش غادي نمشي بحال كانوا يحلوا الصباح ولا في الشارع، صافي عييت. حنا البارح بقيت غير تندفع باخذ غير كسعات كسكسو غادا نتريني صافي داك الساعة. لا ولكن ما بغيتش ندير ال programme، خصني نكمل ال programme اليوم ندير نيت غادي نرتاح فيه، لحقاش صافي عطيتها 4 ايام ديال التماره ديال العطية، ولكن غادي نبقى نشرب ديك الكينو ونوض نايضه انا كاع. يلا خليتكم على خير، تصبحوا على خير، ما سخيناش بكم، انا خصنا نمشيو نعسو، غتمشي الحال بزاف. يلا تصبحوا على خير. تصبحوا على خير.